باذن الله دلوقتي احنا هنيجي هنوريكم بحر الريسة. تمام، ده طبعا الشاليه. هنوريكم بحر الريسة واحنا داخلين عليه. تمام، بحر الريسة، وده طبعا من احلى يعني ده طبعا بحر الابيض المتوسط، بس هو بتفرق بقى المكان من كل منطقة. المرة اللي فاتت وريناكم بحر بحر الابيض المتوسط بس من منطقة ابو سعد. دلوقتي هنوريكم بحر الابيض المتوسط برضه هو بس من منطقة من منطقة يا محمد؟ من منطقة الريس عبد الرحمن. عبد الرحمن ده من اغلى الحبايب هنا. عايز تبان ولا مش عايز تبان ولا مش عايز يبان؟ هو اجدع الناس والله قابلتها هنا، ويعني اكتر من اخ والله. ربنا يديم العشرة والمعزة ما بيننا. احنا رايحين ناكل عيش وملح. تمام، وانا داخل على البحر. طبعا دي الشاليهات اللي جنب البحر اللي بتتأجر. اجمل واحسن بحر البحر اللي في منطقة العريش، هنبقى نروحه باذن الله. والمساعيد ايه رأيك فيه؟ تمام، احنا هنصور لكم كله باذن الله، وسام العريش كل حاجه هنبقى نخرجها. بصوا بقى النخل هناك، نظبط لكم الدنيا ونوريكم الدنيا عشان تقولوا مش بنخش ومش بنشوف. هنوريكم كل حاجه يا عم. ايوه اهو داخلين على البحر اهو، اللي جاي في الوش النخل طبعا هو اللي هناك. شايفين النخل والدنيا والبلح. ايوه حاسب كده يا محمد. في ناس بتيجي هنا بس مش بتيجي دلوقتي. اهو النخل بقى، يعني تلاقي الناس قليلة، يعني في ناس بتصطاد، في ناس قاعدة هناك. ايوه، أحسن المناطق وأحسن الجو هنا. احسن المناطق واحسن الجو. انت بتتكلم ماشي، بس الصبحية يعني والكود اللي انت عارفه. ماشي، الصبحية تيجي تلاقي الجو حلو، تبقى الشمس لسه طالعة. ماشي، الجو بيبقى جميل، بيبقى حتة هنا. تمام، تيجي نروح من هنا ومن هنا نشوف اللي يعجبك. نشوف فين ايه اللي عاجبك. تعالى نروح هناك ولا فين؟ اللي يعجبك. احنا كده كده بنصور الفيديو، عايزين نبقى نوريهم الدنيا هنا. تعالى نقعد هنا أحسن. يعجبك. تعالى نقعد هنا. احنا هندي بس الصورة، وبعد ما نخلص الصور البحر يعني فاهمني. النخل هو ده بحر الريسة. ده طبعا الشاليهات هي اللي هناك شايفينها. هو الناس هناك بتصطاد. أيوة، في ناس بتيجي. ايوه، في ناس بتيجي تتفسح. العربيات هي جاية برضو قاعدة هنا روان. تعالى بس نقرب كده، ناخد لنا بس كام حاجة كده من هناك. تحس الرملة هنا جامدة جدا. بس يعني البحر كان جاي لحد هنا أصلا. والبحر مش طوله كده، البحر بيبقى أوسع من كده، بيبقى أوسع من كده. هنا طبعا الناس بيصطاد في المكان اللي انا عرفته لكم ده. وهنا النخل طبعا. هي دي الريسة، يعتبر من احلى الاماكن. النخل في وشك والبحر على طول، بتجمع ما بين الطبيعة والهواء والدنيا. تعالوا نخش بقى. الشاليهات طبعا هي اللي في وش البحر، بس انا اصغر لكم الحجم. هناك الشاليهات يا معلم. البحر ده طبعا من منطقة الريسة، ده بحر الابيض المتوسط. تمام،
المرة اللي فاتت وريتكم بحر ابو سقل، ده بحر الريسة بقى. تمام، لحظة نزل على الشط. على الشط. نزل على الشط. شرط لو نزلت على اللغة. طب تعالى في المكان اللي يعجبك. لحظة، صلوا كده على النبي بس، طول ما انتوا كده في الفيديو صلوا على النبي. هو الناس طبعا هناك بتصطاد. روقان روقان، صلوا على النبي كده. هو ده بقى بحر الريسة اهو. شايفين المكان جامد ازاي؟